صباح الخير عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ما كنتش معول نفلوغي صراحه، وانا نوض باش نضرب cardio على الريق، وانا نقول عمرني درت لهم شي فيديو ملي كندير cardio على الريق، ملي كنتريني جوج حصات في النهار. قلت نديرها اليوم. هذا هو الفطور العشران، وغادي نزيد عليه واحد la soupe ديال الخضره، ولكن ما غاديش ناكلهم دابا. نمشي ندير cardio ونتريني الكرش عاد نجي نضربهم. خليكم معايا الدراري. هادي وكنعرج الدراري. اليوم ما غاديش ندير cardio في الجرده، غنديروها في la salle. رجلي مدبوره 4 ايام وهي مدبوره، ولكن خاصني ضروري ندير cardio. ما عرفتش الراحة باش تصبر مسكين، ما كتبغي تصبر كدير جلده جديده. عارفين ديك الدبره اللي كتكون القدم، مع كتبغي دير جلده جديده. انا بغيت نمشي ندير cardio، ولكن راه ما بقى والو الدراري، نصبر. واش غندير؟ انا البلاصة اللي normalement كنجري فيها كنجري هنا الدراري، ولكن اليوم معذور، خليو الضربة تشافى. هي زوينة الدراري والله، عيالات تبارك الله هنايا كيديروا ال sport بجلالبهم وبالحجاب ديالهم، يعني ضربه الخمار وكدير sport. وفينكم ها النعاسه، غنوضو ترينيو. راه العيالات ولاو كيترينيو، ولاو عارفين بحق l'entraînement هاد الساعة، راه كلشي عاق ولا كيتريني. نوضو نتوما تحركوا، تهلاو ليا بصحتكم، راه ما تدوم غير الصحة. ها انتم تبارك الله الدراري، هادي قلت لك كاينين بزاف ديال الناس. The world has been broke down. The world is just a noun. Final time is now. الا ما شربتيش العرق ديالك كاين والو. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now. The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force. سالينا الحصة دابا. عندكم ثلاثة الحوايج الدراري، عندكم ال cardio والكرش والفخاد. الا ما تشعككشيش وعينك حماره والعرق بدا كيجي لك لفمك، كيقول لك هاك كتبدا تذوق في العرق ديالك، كتبدا تذوق، عارف راسك ما درتي والو. عشيري الدراري نزرب على هادشي دغيا، عرفتي فيا الجوع ديال بصح وانا معاكم. الله على راحة خوتي، واحد التدويشه بما بارد، يا سلام. دراري، l'entourage ديالي اللي ساكنين حدايا هما اللي عارفين الماء ديالنا كي بارد. عندنا واحد الماء، اش غنقول لكم، ماشي بارد، بحال دايرو في الثلاجه. علاش كندوش بما بارد؟ باش نبقى ديما موقد ويبقى لحمي ديما مجموع ونحرق les calories اكثر، باش حيت ال corps ديالي ملي كيبغي السخونيه كيزيد يحرق باش انه كيعاود يسخن. وانا اصلا عزيز عليا نعيش شي واحد بحال شي عسكري، عزيز عليا نمحن راسي. انا عندي واحد المبدا في عقلي، حاجة اللي صعيبة هي اللي كتوصل. ونصحكم اخوتي واحد النصيحه، عمرك تقول تمشي la salle وتقول غنمشي نضرب شوية الفخاد، غنمشي نضرب شوية les abdos، غنمشي نضرب. ترينيتي ترينيتي، محن راسك، عذب راسك. ماشي المهم ان الاخر اللي كتريني معاه يتريني احسن منك ولا، المهم انت هو توصل لل plafond ديالك. ملي تجي للدار تقول الله درت لي بجهدي، ملي كدوش انا بخير، مرتاح، ناشط، فهمتي؟ ديما ترينيتي ترينيتي، تريني مزيان، ما تبقاش تقول لا شوية شويه، تعذب عذب راسك. صراحة ديما ملي كنتريني الصباح كنت motivé، عرفتي علاش؟ حيت كنتلاقى مع الاباطره ديال ال sport. شكون انا بالنسبة لي الاباطره ديال ال sport؟ وملي كتلقى شي واحد عنده 60 عام الفوق وتبارك الله باقي كيتريني، هذا انا هو الهدف ديالي من ال sport. صراحة انا ما على باليش ب les compétitions ولا نولي بطل فلان فلاني ولا، انا كنشوف الرؤية ديالي من هنا واحد الى بقينا في الحياة ان شاء الله، وصل لواحد السن اللي هو متقدم ونكون باقي كنتريني ونبقى ديما شبابي في عقلي. ديما نتلاقى مع مثلا انا عندي مثلا 60 عام، نتلاقى مع الدراري ديال 18 عام ونتريني ومرحبا، نبقى ديما ناشط في قلبي وفي دماغي وفي كلشي. غادي نضرب اللعيبة ديالي، راه عاود صوبتها عاوتاني. شو الا كنتو باغيين نعاود نوريكم الطريقة عاوتاني، يعني بتفاصيل اكثر، يعني بتفاصيل ندير لكم داكشي بالتفصيل بالتدقيق، قولوا لي في les commentaires باش نعاود عاوتاني نوريكم كيفاش. عرفتي هاد الوصفة هادي كدير معايا واحد المزيان، غنقول لكم كيفاش. في la sèche كتجي واحد الوقت ضروري بعض المرات كتكونش الماكلة ولا عادي، هادشي بالنسبة لي انا عادي. كما بغيت نقول لكم قبيله، ما يبقاش فيك الحال الا جيتي للدار بعض المرات وما لقيتيش الماكلة ولا شي لعبه، هادشي اللي عطا الله، فهمتي؟ يقول في خاطرك هادشي اللي عطا الله، ما عندي ما ندير. يمشي يبقى فيك الحال هي انت ملي كتمشي تريني وما كديرش جهدك كله، حيت انت هذيك الساعة عندك صحتك، يعني بامكانك انت دير ما في جهدك باش تريني. مازال الماكلة كاين الله يحسن العوان بعض المرات اي واحد، بالنسبة لي انا حتى انا كنتحنسر عادي، بعض المرات كنجي ما كنلقى حتى لعبه، كديباني باش ما كان حتى شي، ما تعصب ما والو، فهمتي؟ اللي عطا الله والو. ولكن يمشي يبقى فيك الحال هي ملي كتمشي la salle وما كترينيش. مرحبا بكم الخوت، الصحة. حس براسي بحال عندي ال BCAA، الفيتامين، ال whey، وكلشي، CLA وعندي هو الحامض وخل التفاح، اي حاجة عندي المرادف ديالها طبيعية. شنطن هذا فين الدراري كل حاجة الوظيفة ديالها. صراحة هاد الشويه هادي دارت معايا مزيان، surtout في هاد الفترة ديال la sèche. اش كنديرو شحال هادي في المقله، عاد ما كندوزوها بزز. دابا بيس بخير كناكلو مرتاح، حيت شوية كتبنن الحاجة صراحة. لقا كندير شوية الملحة، شوية السكنجبير، شوية البزار، شوية شوية باش تبنن وصافي. هادي هي الروبه الثانية الخوت، كما كتشوفوا هنا صدر ديال الدجاج مع سلطة فيها الخيار والخس. هاد الدبره اللي قلت لكم الدراري شافين جات مع كتلبس السبر ديالها مع كتعطيك الصداع. والواعره بدات الحصة سخنت، نسيت راسي واش مدبور ولا ما مدبورش. هي في الاول كتحس براسك داك الصداع، كتبدا تمشى على صباعك. المهم الخوت انا غنمشي نقضي واحد الغرض باش تمشيو فين، خليكم معايا. السلام عليكم خويا. خويا صح شي كيلو ديال الكفشه ريجيم الله يحفظك. لا عندي مسمار بلا راس. تسمع بالراس ولا داك الراس اللي عندك. راسي كي جات. ولا عندك اخويا الجمهور. الله يحفظك. راه قالوا لي ولي ديما تبين معاك ياسين، ولا عندك les fans شي. مرحبا مرحبا. اللي خاصو شي شي اتصنت. ان شاء الله راه غادي ندير ال chaîne ديالي في يوتيوب. مرحبا لي. ابوناو عندي حتى انايا اللي بغى. شنو غدير؟ شنو ال contenu اللي غدير؟ غادي دير ال sport ولا؟ لا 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 لا. كيفاش تصاوب الساروت؟ لا لا، كيفاش ندير الناس كيفاش كيفاش يصوبوا، تركب بوله. كيفاش مزيان. تركب مزيان. بوله، كيفاش كذا، نعاون الناس، ما انت نعاون اصلا الناس، شاد نشرح الحال. للناس. اللي جا عندك من la chaîne ديالي خاصو شي chaignure ولا هيلتي، يعطي ليه بلا la carte، يقول لك اشرف الصافي عطيني. على انت عاطيني شي ضمان؟ ضمان هي الكلمه. ضروري ضروري الضمان عندك la carte، اللي بغى ال chaignure، اللي بغى شي حاجه، la carte. ناري ناري، والو ما معاكش الضحك يا خويا. السلام عليكم، ما معناش الضحك. ومعقول يا خويا حتى في كاينش الفيديوهات. لا بالعكس، كنوري القانون الناس، كنوريهم القانون. الله على راحة، اخيرا جيت للدار. من انشا من 1:30 ما كليت. دابا شحال؟ دابا 5:45، ماشي مشكل. المهم كما غتشوفوا العسران، هنا كاين، عرفتش كيبان لكم ولا لا، هنا كاين thon و salade لتحت، راك عارفين اش فيها، و بطاطا حلوة عاوتاني، وغندخل الدهون الصحيه، ما بقاش عندي فيها المشكل، راك عارفين اش كاين، راك عارفين اللعبة اللي غندير. وكاين الماء ضروري تا هو ما تنساوش. المهم العسران، حنا غاديين دابا la salle، الدري كيتسنى فيا من قبيلة، انا وصلت عنده. فين محسن؟ الله ساليت، الله ساليت، الله ساليت، الله. ما غنديرهاش. لا الله شي، الله ساليت، يلا. الله حتى 1-0. الله يحفظك، الله. عندك اخويا. عندي فالطه، عندي شي عراضه، عندي شي نص كيلو ديال الروز ولا شي. صحاب السوق زبقوتي غالي عشي الروز، بعدا كاين 5 دراهم تفارقه. حولي انا. اخويا تبارك الله تبارك الله، مي قدك مي قدك حولي، تبارك الله. اللي مشات المهم العسران، اللي ما كيعرفوش محسن، وليت كنترينا انا وياه هاد الايام. راه دخل معايا الريجيم. كيعرفوني كيقول لك هذا حاجة عندي الريجيم، وهاد خونا والله تا هو اللي زعم. ياك عشت تبارك الله، الدراري عنده كادر زوين، وحق الله نصحشو باش يدير ريجيم، عرفتي، تبارك الله ريجيم، عقلوا عليه عقلوا عليه ها. داير هاد الكادر. لا تبارك الله عندك كادر، وقفه زوينة تبارك الله، انت تبارك الله الدراري انت وقفه زوينة تبارك الله. غيدخل معايا في الريجيم، غنقادك الصحه، ديك الصحة غتقاد. داكشي اللي باغي انا والله. كي جاك cardio بعدا والهيت؟ تبارك طالع كنحكو. غتولي في عشيرة، غتولي كلشي ملول ان شاء الله. والله حتى الساط عندهم يقول. الله يحفظك ليا اخا محسن، الله يعزك ليا. و j'aime ضروري و partage مع الدراري اللي. الله يحفظك. عرفتي شنو قالت لي الوالدة اليوم محسن؟ اش قالت؟ قالت لي ضعافيتي، قلت لها منين؟ قالت لي من وجهك، قلت لها بعدا من الفوق، بعدا ما ضعافيش. ها؟ ورا الفرح، عرفتي شنو؟ عمرك شي واحد كتقول ليه مو ضعافيتي من وجهك وفرحان؟ بزاف بالعكس. هنا عرفت ان الريجيم بان فيه، راه هادشي شنو بغيت نقول. محتفظ على ال corps ديالك طيح. لا لا، الريجيم ما تخافش، غادي في الربحان. المهم العسران، حنا غندخلوا دابا la salle. محسن ان شاء الله. الدراري. عشيري. اليوم bonne séance مع هذا السيد هذا. الله حاضر. حصة زوينه، تبارك الله عليه، عنده ما يقول. غير هو اخويا بنادم كيجي يسولني في la salle ما كنجيش بغي نقمعو، كنعطيه وقت. هذا السيد كيتقلق مني، ولكن اخويا اسمح لي، راه ما عندي مني. انا الدراري هانتوما شهدوا عليه، كنبداو خدامين مع خدامين ال superset واللعيبات، خونا كيبدا داوي ليا مع عباد الله ومحسن تزيد تريني بلاتي غنشرح لي ال programme. خويا راه كيجي يسولني بنادم وسط شهدوا عليه الحصة. الدراري راه. ما عرفتي علاش كيقول لك شوف. بنادم واتفق نصيحة معايا. لكاع الدراري، شوف، كنجيو la salle ماشي باش نهضروا ولا باش بغيتي هضروا سيروا نمشيو للقهوة ولا شي لعب. la salle كنجيو باش نترينيو، باش فهمني، كاينين نحرشوا. شي نوع، اسمعني اسمعني، كاينين شي نوع الا ما عطيتيش النصيحة في ديك الوقيته كيتقلق. لا لا، بنادم بس كيكون سخون. لا. أصاحبي، دابا بومب. علمني واحد اللعيبات، السيد قال لي شوف، عطية فيسبوك ديالك ولا الانستغرام ودوي معاه. وانت وياه، اما باش تدوي معاه في وسط الحصة حيد عليك وسط ناقصه. الحصة عشيري. كنشكروك على هذه النصيحه، مرة مرة نصح. مرحبا ابو حسن. والخوت، هاد ال domaine هذا عمرو يقول لك شي واحد انا واعر فيه وقبيح. كلشي كيتعلم. فهمتيني؟ الدراري. كاينين شي حوايج ما كنتش عارفهم انا، عطاهم لي هاد السيد. لحد الان باقي ما عطيش والو. لا لا، ان شاء الله. قلت لك كانت خاصها شي حاجة في ديال la masse. مرحبا الانستغرام بكم. ديالي راه غيخليه لكم هنا. يلا الخوت، الله صافي. معاك. ال repos من بعد الحصه. الخوت، كاينه هنا الخيار، دجاج، وهذه صوبتنا الوالدة الفروي، الله يخليها ليا، فيه الفريز والليمون والتفاح، شوية البنان، واخا normalement ما خاصنيش نضرب البنان في هذا الوقت، اما دارت ليا وقع شوية البنان. الدراري ديال la sèche، ما تنساوش الخيار، راه مزيان، راه كيجر كاع ديك المياه الزائدة اللي كتكون لداخل، كيعاون باش.